يوم عيد الأضحى المبارك في معسكر المنتخب المغربي بالفجيرة مر في أجواء عادية. الاستعداد بالشكل الكافي للمباراة الأولى أمام كرواتيا بات يشكل الشغل الشاغل لمدرب ناشئي المغرب. أخبار سيئة يحملها العيد لأنصار المنتخب المغربي بعدما أكدت الفحوصات غياب لاعب أولمبيك ليون الفرنسي فهد موفي عن المونديال للإصابة، في حين يتم تعويضه بمحسن ساميكي لاعب أكاديمية محمد السادس. في البداية من الصعب تقبل ذلك، في نفس الوقت لا يمكن تغيير هذا الواقع. لدينا فريق جيد، سنقاتل خلال كأس العالم. احنا ما حسيناش كاع بان اليوم كان العيد في الامارات، حيت ماشي بحال الاجواء اللي مولفين في المغرب. داكشي كتشوف العيد، كتشوف والديك وداكشي. هذا العام ما حسيناش بانه كان العيد. رغم الأخبار السيئة بهذا الغياب، النخبة المغربية تواصل استعداداتها بيوم العيد قبل أن يضع المدرب عبد الله الإدريسي اللمسات على التشكيلة الأساسية التي ذكت شباك كندا برباعية لقاء هدف وحيد في مباراة تألق خلالها لاعب يوفنتوس الإيطالي يونس بن مرزوق. للأسف لا يمكن أن نتواجد مع عائلاتنا خلال العيد. الأمور تمر بشكل جيد، نطمح لبداية طيبة في البطولة أمام كرواتيا لتمثيل المغرب بأفضل صورة. في أول مشاركة مغربية في كأس العالم للناشئين، نخبة من فتيان المغرب تطمح لكتابة سطر جديد من تاريخ الكرة المغربية. في يوم العيد تتواصل استعدادات المنتخب المغربي للمشهد الافتتاحي أمام كرواتيا في كأس العالم للناشئين. ياسين معرش، الجزيرة الرياضية، الفجيرة.